الشامودي نحكمك نقطعك على 44. اقسم بالله اليوم نفعلك. هاي هاي عندك توحشتك خويا. بسم الله بسم الله. يا اخي شحال نخطا نقول لك البسي نواضك قبل ما تنوضي. اهم الزعاقه وتشبهي لعمتك وزيدي بوريني يا ويلي. بالعقل بالعقل بالعقل. ايوا داري. بالعقل. اين وليدك اللي مقتلوه؟ طيموشة عباك شغل كيف راكي من الحويل. اسمع انت. قلت لك رشها بشوية مع ماشي تكب عليها بدون. هادي يا شيخ. بابا ما صح حتى واحد تبعتو ينوضني à part عثمان وبهاد la façon. ايه زعما ما نعرفكش كي تحطي راسك على الوساده. اسمعي ماشي قلتي نوض بكري باش نروح l'agence واحدة اخرى، l'agence تاع البارح ما قبلاتكش ياك؟ انت ياك راح تعقدي لي الطفلة بكلامك هذا على بالك. بوه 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 نعقد لك الطفلة، انت اللي معقد ماشي هي اللي معقدة. ايه راني هنا راني نسمع فيكم. وصلحي الجملة تاعك ماذا بك. ماشي ما قبلونيش، انا اللي خرجت من عندهم ونيفي مرفوع. طيموشة قولي لي بلي راكي توني فيلم دراما ماشي هكا، ضربي شوية بالعقل. طيموشة راني تفكرت تليفونك ما حبش كاع يشعل كاع. يلا خدمني. واش بيه تليفون؟ واش بيه؟ ما حبش يشعل. رتيبه. ما عندكش رجليك مقطعين؟ ما باليش انا بلي رجليك مقطعين. يا السلم الطويل هذا. اكتبي. بس لي حيضربوني يا. واش بيه هذا؟ يما يما واش بيه التليفون ماهوش يشعل؟ خليته يلعب بالتليفون تاعي حتى déchargea. Imagine combien de rendez-vous j'ai raté. Imagine. ارواح هبلتني. نقتل وليدك اليوم. واش كريمة toujours rien؟ والو. Même في ال fixe؟ Même في ال fixe. يو حبا ولادي portés disparus ولا شنو؟ غير خطفوها. هذيك يخطفوها. ما نعرف حنباوي داتاكوم. امين. الو oui امين. ايه justement هي معاها كريمة من قبل تعيط. ايه bien sûr غير تشدها نعاود لك. يا شيخ طيموشة ما حبش تعطيني تليفونها. معليش وليدو معليش، غدوه نشريك التليفون خير من تعطي موشة. يو تشري له 10 على حبيت انا والله ما زيدتوشي تليفوني. يا هاد ال numéro شحال عيط لي بزاف. يا درا شكون؟ ان شاء الله عريس. امين. لا لا ما قدرتش، جيت نحوس على التليفون خلاص تاعي انا بالجبانه هذه. قشر برك قشر. Déjà كيفاه ندير انا نضرب برك انا. هاو كيفاه، شوف كيفاه، شوف كان مازال غير مع الجلبانه هذا واش نقيت من الصباح. ازرب ازرب صح. هو بزاف عليك ماشي انت رجل ولا الزوم. الصبر يا وليدي. عاودي عيطي عاودي. انا نقعد غير نعيط دوكا. شوف فردية وفزتو من ايه عيطي وخلاص. قلت لك باللي مغلوق. Allô. Oui mademoiselle. Datacom معاك. Enfin répondit لنا. عندنا شحال وحنا نعيطول. ما فيهاش بزاف. Oui mademoiselle. Alors Datacom دارت غلطه وعيطنا لك باش نقولوا لك تجي عندنا غدوه ان شاء الله. Je suis vraiment désolée غدوه ما نقدرش نجي parce que على بالك عندي un agenda vraiment très chargé. Très très chargé. الو oui mademoiselle عنباوي. Oui حميد Datacom معاك chef personnel. الا ما تقدريش تجي on peut annuler كاش مشكل. Oui non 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 انا حنسي نلقاك شي سويعه ولا هكذا. Je vais faire un tour لعندكم. Ça vous arrange؟ D'accord جي غدوه على 10. على 10. Ok, je vais essayer d'annuler aussi. عندي واحد ال rendez-vous هكذا 10, je vais l'annuler ونجي. ما تطولوش عليا برك. Ok, مرحبا بك. سلام. يما وجدي الحوايج تاع العيد تاع العام اللي فات, عندي rendez-vous في Datacom. مالا تجي. تجي finalement. وانت من وقتاش وليت انت chef personnel? اي, chef personnel, chef marketing, انا normalement كلشي هنا على بالك. على بالك jamais imaginيت وحده كيما عنباوي بسنادرها في Datacom. روحي يا Datacom روحي. ودوكا وقتاش نعاودو نتلاقاو? تلاقاو. ايه, روحي روحي البيرو تاعك, روحي, هيا زربي زربي. تفرتيه. طاح الغيم وطاح وسرك العين الجبال حدا ناني ضاق الحال ناني لي لي ناني لي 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 طاح الغيم وطاح عين الجبال حدا حدا. ابدا تشربي قهوه؟ لا لا, صح, ولا دير لي مع زوج مغارف سكر وهات لي. زوج مغارف, لا بغيتي حتى ثلاثه ندير لك ثلاثه, انني ضاق الحال. ولو سخانه, نحي الفيستا. مولود, نحي ال bonnet, سخانه. مولود, ارجع ال bonnet. ديك la date ليك 2006. عباك في 2006 ما كانوش كاينين هادو. عباك شحال صعيب باش جبت هادو كاع. كاش كاع عندي حتى excuse, غير بديت تحوسي دبري راسك في l'archive nationale ما تلقايهمش هادو. بديت تحوسي ما تجيبيليش كاع سبايب, كاين كلش هنا. على بالك شنو نحوس؟ راني حابه نقرا كاع واش كتبت la presse على Datacom من ال début jusqu'à la fin. ما فهمتش بصح علاش كديري في les enquêtes محقق كون انت وعلاش؟ ما فهمتش. انا جايه هكا. قتلتني بالغبره. وشنو هذا الورق؟ وشنو راح تبيع الكاوكاو؟ كاجو خالتي. اسمع, وراك رايح, اروح لي نهضر معاك. هبط عاون عمك في الزليف. زل هذا كاع وزيد نهبط زلك كي ما فهمتش. تهبط, عنده ربعه ماشي واحد. كيفاش ربعه؟ واش حديروا collection تاع ريسان تاع كباش في الصالون؟ علاش ربعه؟ حندير وحده كي دخلت تخدم. اسمع, باش تقعد كي مسمار تشحن, هيا ازرب. هيا مولود. وحده هي حتى حنني ضاق الحال. يا قهوتك حلوه كيما حلوه حياتنا. حطها برك لهيه. وش يضحكي يضحكي, ابتسمي ضحكي, الدنيا تضحك لك. وش بيك؟ وش بيه وجهك من داير هك؟ مش مليحه والله ما تخرج عليك. ابتسمي, ها شو اللي ابتسامه. طاح الغيم وطاح. وش بيه وجهك مقلب؟ علاه راكي مدايره هك؟ مرت خوك البومه والله ما سنيت لساره, ونظن راهي معوله عليها. هذيك من نهار تزوجت بخويا وهي هكاك, ما شفناش نهار نتاع ضو. هذيك واعره, انتي ما تسمعيش. صبر عليا, عندي plan B. ما كاينش حاجه تبعد خديجه على امين غير انها تكون متهنيه من la gestion في Datacom. وش هو هذيك الاخرى؟ La gestion في Datacom. قلت لك روحي ديري les cours مع الوليدات, ما حبيتيش. اسمعي, قلت لك باللي خويا ابراهيم من نهار دا هذيك وهو في حاله, هو ثانيه وبونسيوات اكثر من وليدو, بصح من نهار دا خديجه دار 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 وركعاتو طيحاتو الارض. واعره هذيك. يا ماشي واعره, يا هذاك عندها الكتاف. كاميليا ثاني عندها الكتاف, كاميليا ثاني واصله. جيب لي القهوتي تشوف وتفرج فيا واش راح ندير. شتي الهضره؟ هاي الهضره الزينه. اشربي القهوه, هاي قهوه حلوه كيما حلوين اياماتنا. ميرسي. ماما, لازم نقولها لك, يا اما تخليني نخدم يا اما نعاود نولي كندا, parce que انا كل ما نحكم décision تبدلي لي رايي, ما نقدرش ما نعرفش نخدم هكذا. Tu me fais de la peine. بو عليك يا البورورو. تعاودتي لو كان تعاود تولي لكندا، عبالك حنبكي عليك يا ودي. لو كان ماشي وصية المرحوم الله يرحمه، قال لي بعد غياب عيني ورثني امين، لو كان انا وسقتك ça fait très longtemps. انا je m'en sors très bien. ما لا قدري وصية تاع المرحوم وخليني نخدم على روحي. لو كان ماشي انا، هاد la société ما توقفش على رجليها. باباك ما يعرف يدير والو، كان عنده خدمة واحده، يجري مول بابيشات. هذا وش ورثت منه. الله يرحم المرحوم. الله يرحمه ويوسع عليه. Bonjour Michel. شحال راني فرحان كي رحت شدت المؤسسة، ça va être cool. جيت في وقتك. ما قلتليش هنا. Bonjour madame. Hi Michel. You look so happy. What's happened to you? Non, c'est l'excitation madame، مع امين. C'est bon. واش جيت تمهبل ولا جبت لي bonne nouvelle؟ Jamais madame، تعرفيني، tout est là. Tu m'as confirmé les chartes؟ Bien sûr. بصح مدام، شنو عندي toujours même problème مع جماعة تاع ال marketing، راهم مهبليني. نقدر نعرف شكون هو حاكم ال service marketing؟ Surprise، راح تعجبك، صبر. البحر مالح وكلامهم جايح، وطيموشه بنت رتيبه كلامها فالح. البحر مالح وكلامهم جايح، وطيموشه بنت رتيبه. ما شفناش ايما. بسم الله بسم الله، يا ويلي يا ويلي. راني خايفة نتحاوز. تفولي غير نفال الشين، ما تحوزي ما والو، هذا البخور كامل تتحاوزي. هيا حي. انت ما شفتيش البنات هذوك اللي كانوا معايا كيفاش دايرين، جايين هكذا. شوفي يما. يا ودي تشب عليهم، تشب عليهم، ما كنتش تشوفي في روحك. اني نحيت لسانات كل تاع بوزلوف اربعه، درت لك عليه من صوص، غدوه كي تروحي يسرح لسانك. يا ماما، لسانها مسرح كي لسان يماها. راح نحي لسانك نتايا. بنتي نعرفها، في وقت الصح تستعقل، تولي بورورو. راني نسمع فيكم، نسمع فيكم. اسمع، الا هذوك ربع زلالف كامل وما نديروش l'affaire، طب اللي في الصيام نشطح. يما، حبست الخدمة عند الكارغوت، يعني خدامه عند داتاكم. غميتونا، غميتيني بهاد الريحات. حلو الطواقي، حلو الطواقي. روح روح تلها بالزليف تاعك، لا خاطر كون ماشي دوك الزلالف، انا بنتي ما تدخل في شركة كيما هذيك. باي. باي. قاعد لي غير تعاوي الشر. Bonjour. مادموزيل عمباوي، واش راكي؟ الحمد لله، وانتيا؟ الحمد لله. الحمد لله، جبت التصويره. اه، جبتي تصويره، بارك، شحال شابه. ياك، الله يسلمك، تصورت بلا نواظر. انا نواظرك شابين. لا لا، باش يعقلوني هكا. بزاف شابه. الله يسلمك، صورني وليد عمي مولود. الله يبارك، ربي يخليه لك ان شاء الله. عندي هذه وعندي واحدة اخرى وعندي واحدة كي كنت صغيره. صبري ولا غنجبدها لك. لا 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 لا، هذيك خليها souvenir، وهذه اديها معك واستناي هنا في la réception، استناي مسيو امين ومسيو حميد، راهم réunion، اذا حبيتي يعني. ايه bien sûr، انا نستنى، انا قاعدة غير باش نستنى. تفضلي. تفضل منا. طيب بالك حتى انا ما نروحش من هنا اليوم. لا لا، من هيك كي يجوا يدوك من هيك، بصح دوكا تقعدي تسناي منا. ضاويه ضاويه، عجبتني الشركة تاعكم تهبل، على بالك، je te jure. هايلة الشركة تاعنا، هايله. On peut se tutoyer؟ Bien sûr, on va devenir collègues. لا. تفضل. نحن نقعد. Les jeunes, voilà، جمعتكم اليوم باش نقول لكم بلي الحمد لله بلي on a signé un contrat très important avec un opérateur. Vous allez savoir qui c'est. Et باش نقول لكم تاني باللي ملي مات المرحوم الله يرحمه، اصبح على عاتقي مسؤولية بزاف كبيره. على بالكم le groupe كبير وما نقدرش pas donner، donc j'ai fait appel لوليدي امين، جاني من كندا، voilà. وحبيت نقول لكم باللي à partir d'aujourd'hui هو رئيس مجلس ادارة داتاكوم. حبيت نعرفكم عليه. By the way, this is my best staff. Alors. رؤوف DRH. Je m'appelle Rafiq, je suis directeur des médias. Enchanté. Hamid, you know him؟ حميد كل حق كيف كيف. سيد احمد، directeur financier. Frère. يعيشك، مرحبا بك. وانا امين. J'ai fait mes études في كندا ورجعت للبلاد. Voilà, alors Amine a fait des études très approfondies au Canada et là il est venu باش ياخذ المسؤولية نتاع هاد الشركة en tant que jeune. نتوما رايحين تفهموا. كاش مشكل مدام، شنو كاين حاجه برك les études في كندا وهنا حاجه واحده اخرى، انا في الجزائر. هذا يعني ماشي الاول اللي قالها لي وماشي الاخر. على بالي باللي ال terrain في الجزائر كيفاش داير، وعلى بالي باللي الخدمه في الجزائر ماشي سهله. على كل حال احنا ماشي مربيين على السهل، on va s'adapter ونخدموا خدمه شابه ان شاء الله. ان شاء الله. Le problème في les télévisions, le budget des publicités نقص بزاف. Du coup, ça a fait de l'anarchie totale. Ça, c'est pas le plus grave. Les budgets تاع la publicité ولا les budgets تاع la télévision يطلعوا يهبطوا يتبدلوا, c'est comme une bourse. On va s'adapter, on va trouver des solutions. C'est pas le plus inquiétant. On est fait pour ça. Madame, في ال département تاعي finance لازمنا au moins deux comptables. Monsieur DRH. على بالي، راني نشوف ال boîte mail ديما راهم يبعثوا لنا. لازم activer شويه. خويا رؤوف، اللي لازم recruter و recruter و les chômeurs مدايرين حاله برا. على بالي لازم نريكروتيو، بصح ماشي n'importe qui، لازم les meilleurs. Bien sûr. Ah, enfin, هاي جات. Ok, على بالي انا en retard, mais jamais نجيب la bonne nouvelle. Bonjour madame Khadija. Bonjour ma fille. يليق بك الاخضر. Merci ma fille. Elle, c'est Camélia. راهي معانا في la boîte من يامة المرحوم. الله يرحمه. قدمت خدمات بزاف كبيرة للشركة. كفاءة. Bref, j'ai une bonne nouvelle. عطاونا les studios تاع ال tournage لمدة عام وداتاكم ما راح تخلص من جيبها zéro nada والو، وهذا كاع grâce à بيبري. Camélia. نعم. C'est pas à moi qu'il faut dire ça, ma fille. Je te présente mon fils Amine, le nouveau DG de la boîte. Enchanté. The only one. Au revoir. من الصباح انتم تدخلوا لي في المشاكل، جات جابت لنا bonne nouvelle. هذه دائما هكذا.